ثاني هاد le modèle البنات راهم soldés. شوفوا معايا هاولي كيجي style sirène. شوفوا لي كان 400,000 حبطوا له 200,000 سيداتي. عندي ثاني هاد le modèle de caftan هذا اللي راه في ال rose. شوفوا يجي هكذا simple، اليد تاعو par contre تجي travaillée هكذا كاملة بالشعره. La robe kabyle هذه من هنايا دارت 750. هاي لك وجهات المحل البنات كما راكم تشوفوا، محلات نور على نور. المحل هذا ولا البازار تاعهم الجديد هذايا رقم 22. انا في ساحة شهداء الجزائر العاصمة، من جامع كتشاوا كي تطلعوا القواص على اليمين وعلى اليسرى، تطلعوا في القواص اللي على الجهة اليسرى حتى تلحقوا المحل رقم 22. هاي الواجهة تاعو راهي جاية هكذا. دوك ندخلوا لداخل ونشوفوا كامل واش كاين، ماشي كامل، جزء من واش كاين بالاسعار وكل شيء. قعدوا معايا تشوفوا كامل داكشي موجود. تاع اليوم البنات رايحة نبداه لكم بالجديد. donc نشوفوا مع خونا ابراهيم واش كاين الموديلات الجديدة. قعدوا معايا تشوفوا كل شيء بالاسعار. شوفوا البنات رايحة نبدا لكم الفيديو تاع اليوم ب la grande taille هكذا. انا حنوري لكم، شوفوا la grande taille راهم حاطينه في البازار هذايا الجديد، راهم حاطينهم au fond تاع le magasin، يعني في طرف كامل. روحوا حبسوا على خونا ابراهيم هو راح يوري لكم كامل les modèles اللي كاين. دوك نشوفوا معاه. نبداو ان شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اهلا وسهلا فيكم زبائننا الكرام، شرفتونا نورتونا بمحلات نور على نور. هلا والله واي والله وحيا الله ولا عيونكم، ال solde شغال. شوفوا رح نبدا اليوم بال grande taille. نزلنا له السعر من 5.5 ل 3.5، 350,000. لوين يلحقوا la taille؟ لوين يلحقوا؟ يلحقوا حتى 5 XL، حتى ال 5 XL البنات. شوفوا les modèles ما شاء الله، الالوان كلها موجودة. الله يبارك ما شاء الله. بتقيسي. شوفوا البنات دوكا la grande taille عندكم un grand choix، خلاص ما تزيدوش تنغبنوا ان شاء الله. مع محلات نور على نور تلقاو هنايا الشيء اللي كنت تحوسوا عليه، يعني وينك كلي وعلى راحتك ولا تاكلي هم. الله يبارك. هالرابه سداده. شوفوا ما شاء الله، هادو كامل فيهم la grande taille حتى ال 5 XL، طبعا 5 XL. شوفوا ما شاء الله، شوفوا ربي يبارك، و les couleurs متوفرين. الله متقونه بتلبس تدعي لي. شوفوا هاوليك ارقام الهاتف تاعهم، فيهم الواتساب وفيهم الفايبر. بالخدمة دائما. هاوليك شوفوا ما شاء الله، شوف كامل يلحقوا حتى ال 5 XL. وهي كمان عندنا موديل الشارج كمان نقصنا له بالسعر. شوفوا لي اياه، شوفوا هالدهب هذا، دهب عيار 24 وحياتكم ما شاء الله. شوف حجر خدمة يد، شوفي لي اياه مخدوم منا ومنا. واحذروا بقديش، ب 4.5، 4.5. تعالوا وبص يا جماعة. شوفوا 450,000 chargé حتى لتحت. Voilà هذه اللي تحب حاجة مشارجيه، شوفوا ربي يبارك، ويجي عريض من تحت كيما راكم تشوفوا، كلها موجودة. العقاش باليد ياك، العقاش باليد كامل مخدوم باليد، ما تخافي العقاش يطير لك ما والو. شوفوا ربي يبارك ما شاء الله. هادو راهم دايرين 450. شوفوا ذهب ولا مو ذهب؟ الله يبارك، ذهب والماس، ذهب وزيادة، بدهم بس الماسات يلبسوه. شوف الله يبارك ما شاء الله. هاي شوف، هاي عندك هون كل الالوان، فصور لهم اياها على ضربه. saumon، ال vert clair، ال aubergine، كله موجود، كامل الالوان disponible. هاملك اي حاجة عجبتكم صوروا وبعتوا، اللي تقدر تجي يكون احسن واحسن. والبنات تاع الولايات تبعتوا لنا هنايا les captures نتاعكم، شغالين 24 على 24. Voilà يبعثوا لكم وين ما كنتوا حتى لباب الدار. وعندنا كمان هون هذا الموديل بالفولار، هذا فيه فولار من الفوق البنات، قفطان شي على حلب، على حلب وين؟ شوفوا ما شاء الله، شوف بالفولار شقد صار؟ كان شوفي هي سعره كان 7.5، سويناه 4.5. شوفوا كان 750,000 راهو 450. وفيه الالوان، هذوما الالوان تاعو، هذول الالوان صوري لهم اياهم. اسنا نجيب لنا يلا. هاوليك شوفوا فيه البوردو، فيه ال rose، فيه ال vert، فيه les couleurs كامل، les modèles فيهم les couleurs. هنيك هذا نجيب لك شي couleur وحده. ايوا شوفوا معايا البنات، حبيت نوري لكم هذه السليله ثاني راهي au fond du magasin، راهي في الطرف تاع الحانوت. هذه مخلطين فيها، كاين فيها les articles تاع 100,000 وكاين تاع 150,000. دوك نوري لكم شوية شوية واش كاين. وهي هون عندكم بنص المحل سله عجايبك عجايب وغرايبك غرايب، تلاقوا فيها اشكال الوان يا ريان. عندكم بتبدا من 100 لل 150، وكل موديل شو احلى من الثاني. شوفوا لي اياه هون، يعني وينك اللي بدها هديه، بدها تراضي حدا، كله لا تجي لعندي. شوفوا ما شاء الله، يعني فيها بزاف les modèles هنايا، تجوا تخيروا. خيري بس تخينة رفيعة. شوفي ايه حتى la grande taille فيها كاين بتصيب كله شباب 100 150 تحطيم اسعار يعني على النور على نور. وهذا الموديل اليوم نزلناه على التخفيضات، شوفوا علي. شوفوا شحال شباب هذايا cache-cœur شباب. كان يدير 5.5 اليوم بشحال ب3.5 يعني لحي حالك يا مدام، لحي حالك يا عروس. شباب بزاف. شوفوا الوسمو ديالو، سنة ندني نوري لكم هنايا. شوفوا اليد ديالو مفتوحة تجي هكذايا هنايا في الكم ديالها مفتوح، وهاي الخدمة فيها شوية تاع قش هنايا، وفيها حتى ال grande taille. voilà حتى لوين تلحق la taille ديالها؟ حتى 3 XL، حتى 3 XL، ومن تحت تجي vraiment عريضة البنات، وفيها الشلقه على الجنب. ايه شوفوا ما شاء الله. حضر حضر شوفوا لي هذا ال modèle j'ai trop aimé البنات، بزاف عجبني. شوفوا شحال شباب، شي برا وتخبى الوراء. il est classe le modèle هذا، بتلبس standard. voilà شابه روعه خفيفة عريضة صيوفي كما يقولوا climatisée ما شاء الله. دوك نشوفوا les couleurs ديالها. قولوا لي برك السعر. قلنا خونا ابراهيم شحال؟ شوفوا السعر اللي قلبه قوي ما يحضر الفيديو. السعر كانت 4.5 يوم بشحال 250. الله يبارك. هذه اللي ما profitاتش منها elle est trop belle، elle est trop classe، يعني لحقوا حالكم من الاخير. هذه elle est trop belle. شوفي دواسي غير شعرك غاد ولا شوية مكياج تخرجي عروسه، ربي يبارك. شوفوا les couleurs البنات، شوفوا le bleu roi، le vert pistache، كل ما تشتهي الانفس عندي هون. ما شاء الله اللون اللي بدك اياه بتصيبي ان شاء الله. شوفوا لي الاحمر، روج ما شاء الله. elle est trop belle هذه، شوفوا لي اياها elle est trop. شحال يديروا هذوك؟ 250. عندي ثاني هنايا modèle de بدرون. هذه c'est la première fois يجيبوا لنا البدرون. enfin انا بالنسبة لي اول مرة نصور البدرون عندهم. هاوليك جاي كاملة ساتان كيما راكم تشوفوا، كامل جاي ساتان. هاوليك كيفاش جاي، وهاوليك الشلقه ديالو bien sûr كيفاش يجي سيداتي. واليدين تاعو هنايا جايين شوية فولا. هاوليك اليد كيفاش جاية، شوفوا لي. هاوليك قلت لكم اليد ديالو كيفاش تجي، شوفوا لي. هاوليك l'élastique après من تحت تجي هكذايا شوية فولاغ اليدين ديالو. après ديري له هنايا الحزام au niveau de la taille. هذا دار 450 الف. دوك نشوفوا les couleurs ديالو. شوفوا معايا شوية les couleurs ديالو. كاين هكا في البيج، كاين le vert هدايا، كاين le bleu roi، le rouge كيما دري شفناه، كاين le vert، ونظن كاين d'autres couleurs. المهم ما قدرتش نشوفهم، راهم كامل من هنايا. فيه الوان واحد اخرين. هذا البنات باش قبل ما تسقسيوني فيه la taille M وال L وال XL، يحبس في ال XL 450 الف. كاين ثاني هاد le modèle البنات راهم soldيينو. شوفوا معايا هاولي كيجي style sirène، ويجي من القدام قصير ومن اللور طويلة. هاوليك شفتوا كيفاه جاي، يجي style sirène. هذا يجي على حساب la taille، هذا يلحق ثاني لل XL ويحبس. شوفوا لي اليدين ديالو كيفاه، الله الله. هاوليك كي جاي كي داير، شفتوا هذا. شوفوا لي كان 400 الف، حبطوا له 200 الف سيداتي، 200,000. هامليك les couleurs les disponibles فيه هذا اللون رايح ما عرفت انايا rosé، راه ما عرفتش كيفاش جاي اللون هذايا. المهم مبين معاكم. كاين l'aubergine aussi، هاوليك l'aubergine. هاوليك انا جبتها لكم لهنا. شوفوا لي l'aubergine، l'aubergine ديالو هايلة la couleur واللون هذايا. هاوليك اصبروا والله ما عرفت كيفاش يسموه اللون هذا سيداتي. ها هاك 200 الف سيداتي. شوفوا معايا ثاني البنات هنايا، هذه le modèle هذا دار 250,000، 250 الف. شوفوا هاوليك، ومن تحت فيه الشلقه منا ومنا، يجي كيما هكا. لا ما فيش كثرة الخدمة، يعني عنده هكذا برك بالطول هكذايا. واليد ديالو هاي اللي كيفاش تجي كيف كيف مشلوقه وهاك. دار 250,000. فيه ثاني الالوان، هامليك les couleurs ديالو. هاوليك فيه ال orange، فيه jaune poussin، فيه ال bordeaux، le bleu roi، le beige، فيه بزاف الالوان. راني نشوف حتى الاسود واقيلا، لا هذا ماشي الموديل هذاك. المهم هاوليك les couleurs اللي فيه. شوفوا معايا البنات دوك نوريكم هادوما les modèles هنايا، en attendant يجيو يعطوني les prix تاع اللي راهم لتحت. donc هادوما راهم affichés هكذايا. عندنا ال caftan هكذايا في القصير، شوف عندهم بزاف les modèles فيهم، كاين يجي هكذايا بالفولاغ، وكاين يجي هاد le modèle على الجنب طويل منا ومنا، هذا دار 550. كاين تاني هاد le modèle كان 450 الف راهو 250. هاولي كيفاش يجي جيلاتين، هذا normalement عنده حزام منو ليه هكذايا، هذا دار 250 mille. Bien sûr chaque modèle فيه les couleurs. عندنا le caftan le style هذايا en deux pièces، هذا كان يدير 750 الف، راهم حطوا له ثاني 550 الف. كاين ثاني هكذا le caftan ثاني هذايا en deux pièces جاي، voilà الدخلاني ديالو ما عندوش اليدين، ومن بعد الفوقاني جاي هكذايا فولا متلوق، هاي لك اليدات الفوقاني تاعو كاملة فولا. ها استناو تشوفوا نوريكم مع اليدين. Voilà هاي لك اليد ديالو كيفاش تجي، هاي لك هذا يا دار 7500 750 الف. هاوليك كيفاش يجي. شوفوا معايا تاني هاد la robe style caftan style robe ما عرفتش انايا، cache-cœur من الفوقه دارت 450 الف من التحت، vraiment vraiment عريضة. هاوليك عجبني اللون ديالها، وعندها هكذا الشلقه وعندها الخدمة، شفتوا الشلقه ديالها هكذا، شوفوا شحال عريضة ومازال، شوفوا واش راني جابده فيها ومازال عريضة. هاوليك donc تجي الشلقه هكذا على الجنب بالخدمة هكذا سيداتي، والفوقه تجي simple. هذه دارت 450 الف. عندي ثاني هاد le modèle de caftan هذا اللي راه في ال rose، شوفوا يجي هكذا simple ما فيه حتى خدمة على القدام، غير هكذا الزويتنات هكذا حابطين. اليد تاعو par contre تجي travaillée هكذا كاملة بالشعره، هاولي كيفاه يجي. هذا دار كان 650 الف راهو 450. هاملك شوية من les couleurs تاعو. عندنا هدايا le crevette، كاين تاني le vert، كاين le bleu roi يهبل، كاين ال rose هذا كيما هذا اللي شفناه، كاين البوردو. المهم فيه بزاف الالوان سيداتي. قلنا دار 450 الف. عندنا تاني هاد les deux modèles 250 الف. 450. شوفوا معايا 250 هذا هاوليك، هاي الخدمة تاعو كيفاش تجيب الفتله، هذه كاملة فتله، هاي ليك كيفاش تجي سيداتي وساداتي. هاي ليك اليد تاعها ها هي كيفاش تجي. Bien sûr الالوان متوفرين فيه الموديل دار 250 الف. ننتقل تاني للموديل هذايا الثاني، هذا لا هذا مخدوم الشعرة كما راكم تشوفوا. هاي ليك اليد تاعو كيفاش تجي الخدمة ديالها، شوفوا ها انتظروا هكذا. هاي ليك اليد تاعو كيفاش تجي، فيه نفس الخدمة هنايا على الصدر منا ومنا ولتحت يجي simple. Après ايه فيه يعني نشوف فيه الشلقه منا ومنايا عن جنب. هذا درت قلنا 250 الف. وهاي رجعنا لكم، لا تاخذونا طولنا عليكم. شوفوا هالموديل هذا 200 الف، كسرنا الاسعار تبعه 200. شوفوا الايدين، شوفوا اليدين تاعو كيفاش مخدومين، يجي مخدوم la couleur ديالو plus le noir، اذا مدخلين فيه le noir يعني. شوفوا هاوليك، شوفوا le vert قال لك تقايل، هاوليك le vert وفيه ثاني الوان، ايه فيه الالوان و les tailles يلحقوا 3 XL، حتى 3 XL. 3 XL شحال درنا له؟ قلنا 200 200 وبس، والباقي خاص يعني وينك البسي وتدللي. شوفوا 200 الف ما شاء الله. شوفوا les couleurs الله يبارك، يلحق حتى ال taille 3. Voilà 200 الف برك سيدي. يعني هاي طلعنا فوق الدرج لانه الموديل بده هيك موديل فراشه. شوف يلي بدها تطير وتحلق تجي لعندي لهون، شوفوا لي اياه ما شاء الله. شوفوا لي القمر، شغل ايد، شغل يديا وحياة عينيا. Bon القماشات ما نعرفش نسميهم بصح ربي يبارك، يعني القماش ديالها la bleu شاب، la bleu للعرايس اللي بدها ابيض اللي عم تجهز. ايه احمر، شوفوا الاحمر العسل هذا العسل بشهده ما شاء الله. يعني انت بس تعي لهون وتركي الباقي علينا. ايه هذا موديل واحد اخر. هذا لا، هذا جاي ما في منه، هذا الموجود منه. هذا اللي كاين منه. اي ما شاء الله. هذا الازرق. انا عجبني ال bleu، عجبني الغوج، شابين ما شاء الله، الالوان كامل شابين، بصح انا يعني اختياري الخاص. النفس وما تميل وما تهوى. اكيد اكيد، يعني وينك تعي وتدللي عندي هون ما شاء الله، بتلاقي كل شيء. ما قلتلناش السعر؟ السعر 3.5، كان يدير 5.5، درته ب3.5 يا جماعة. 350 ما شاء الله، تحطيم اسعار باذن الله. الحزام يجي منه ليه؟ ها الحزام الداخل. وهي عندنا هون شو موديل combinaison، شوفوا لي اياه، شوفوا la combi البنات، شوفوا جاي من تحت plissé للصبايا هذا. شوفوا اليدين تاعها فولا، هاي ليك le style كيفاش. Après bien sûr دايرين هاي ceinture au niveau de la taille، هاي ليك كيفاش على لبسته شي واو واو ما شاء الله. هذه راكم حاطينها في الصفحة ولا ملبوسه ولا؟ موجودة بالصفحه. ايه d'accord. ونزلنا لها السعر، شقد صار؟ قلنا شحال؟ صار كان 6.5، صار ب3.5، يعني نص القيمة عم تاخذي 50%، 50% تخفيض، 350 الف. وكلوش من تحت و plissé. ايه voilà plissé، وزيدوا لها une ceinture. ورينا شوية الالوان اللي موجودين عندك هون. شوفي عندك الابيض طبعا للعرايس. ايه صح. عندك l'aubergine، كاين beige، ال grenat، ال rose. فيها les couleurs البنات. قلنا les tailles لوين يلحقوا؟ من ال M لل XL، من ال M حتى ال XL. فيها اسنا، فيها سلسلة اللور، وري نشوف. طبعا هاي ال XL. ايه voilà فيها السلسلة هيدا باش تنفتح. Voilà هاي كيفاش نفتح هيدا باش يكون عندكم فكرة. يعني يفتح يا سمسم ابوابك هيك يعني. وهي هون حبيت اصور لكم موديل الورد، شوفوا لي اياه، موديل الورد للورود. ايه شوفوا الموديل هاي كيفاش يجي ما شاء الله. هذا شحال فيه la taille وكيفاش جاي évasé؟ فيه الشلقه تحت؟ لا ما فيهش. من L لل double XL، من L حتى ال double، voilà L وال double XL. Les couleurs متوفرين فيه هاملي كيما راكم تشوفوا كامل الالوان. خلوا يشوفوا الالوان. ايه وقول لنا واش السعر ديالو. السعر 250. الله يبارك. نقصنا السعر كرمالكم ولعيونكم ولاجلكم. الله يسلمك. 250 الف البنات. اي حاجة عجبتكم صوروها ابعثوا لهم، هاوليك الارقام التليفون. بس من بعد امركم ساطت شاشة على الموديل مشان نعرف اي voilà اكيد. ايه voilà donc ديروا capture d'écran مشان تساعدونا ونساعدكم. Très bien. ابعثوا لهم في هاد les numéros de téléphone، فيهم الواتساب والفايبر، وبتلاقونا بالخدمة وبتشرفونا وبتنورونا. الله يسلمك. موديل ال simple اللي ما بتحب العقاش وبتحب هيك شيء الاكابر على البساطة يعني. شوفوا هذا ثاني شباب مطروز، هذا ما فيش العقاش على التطريز والقماش السيروم هذا. يا عيني يا عيني ما شاء الله. هاوليك فيه les couleurs ما شاء الله. Les tailles تاعو قلنا ثاني وين يلحقوا؟ من L كمان لل double XL. من L حتى لل double XL. قلنا السعر يعني فصلته لباسه واموره ذهب هذا. ايه ما شاء الله. شوفوا ولا قولوا لي اسنا نوري لهم شوية هكذا عن قرب القماش كيفاش جاي. هاو القماش ديالو كيفاش جاي، وهاو الطرز ديالو ما شاء الله، ربي يبارك. Finition هذا ربي يبارك. هذا كمان الله يبارك كمان. قلت لنا مو كيف ما كان، قلت لنا 350، سويناه 3.5. 3.5 يعني البسي وتدللي ما شاء الله. 350 عندها عرس، عندها مناسبة، يعني احلى قفطان والله ما شاء الله. شوفي لي اياه. وهي ال orange 350. وهي ال orange عم بضوي ضوي. ما شاء الله. المهم البنات بزاف بزاف les modèles راهم حاطينهم، والبازار vraiment كبير، عندهم plein plein de modèles. واش نوريكم واش نخلي، واش نوريكم واش نخلي. شوفوا في كل مرة نجي لهنايا نصور لكم واحد الجهة هايدا، parce que باش نصور لكم في نهار كامل les modèles disponibles impossible. كيما هاد les modèles اللي راكم تشوفوا هنايا 550 الف، شفتوا هكذا les 3 موديل ب 550 الف. La robe kabyle هذه من هنايا دارت 750، جاية في الساتان، اليدين تاعها فولاغ. 7 موديل البنات. شوفوا لي هذا الموديل، شوفوا لي اليد ديالو، الكم ديالو كيفاش يجي هكذا بالورده، تتشابه الورده واقفة، يعني كاميرا هكذا ما عطاتهاش حقها، الفيديو ما عطاهاش حقها، mais vraiment جات شابه هكذا على le côté ما شاء الله. دوري لنا هكذايا voilà، يجي الحزام منها ليها فيه شوية خرشات كيما هنايا هكذا في الصدر. Voilà هاو العرض ديالها ما فيها لا شلقه لا والو. هاو كيما الاخت محجبة دارت لها petit body من الداخل assorti مع le foulard. Voilà. وكي تكوني بنساء يعني عادي تلبسي هكذا نصكم. هاوليك ما شاء الله. le modèle هذا شحال قلنا دار؟ 450 الف. les tailles يلحقوا حتى ال XL، حتى ل 2 XL، voilà حتى زوج XL. هاي لك عينه من الالوان تاع الموديل البنات، هم ليكم. كاين ثاني d'autres couleurs، مازال d'autres couleurs. قلنا الموديل دار 450 الف. المهم حباباتي اي حاجة عجبتكم اتواصلوا معاهم في الارقام هذوما اللي راهم الفوقا، فيهم الفايبر والواتساب، يدير لكم توصيل 58 ولاية كما تفهمنا. المهم والمفيد لحقنا الى اخر الفيديو، نتمنى انه الفيديو تكون عجبتكم. انتظروني في فيديو قادم ان شاء الله. ما تنساوش ال j'aime الا كان عجبتكم bien sûr، بارطاجيو مع حباباتكم يشلوا تاني هما عويناتهم، والا كان عندهم هما تاني فرح بالك كاش ما يلقاو ولا كاش ما نفيدوهم، ندو دعوه خير. اللي ماشي مشتركة تشترك معنا هكذا باش كيفاش نقولوا، باش كل فيديو جديدة نحطوها تكونوا نتوما الاولين اللي تشوفوها. voilà انتظروني في الفيديوهات القادمة ان شاء الله، نزيد نوري لكم شوية شوية من les modèles اللي كاينين. الى اللقاء، الى فيديو قادم ان شاء الله.